السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده عايز اتكلم على 3 حاجات تحسن، او لو ركزنا فيها هتحسن العلاقة بينك وبين مراتك او بينك وبين جوزك بطريقة خيالية، والله خيالية. تمام. هو طبعا في التواصل، لان هم 3 حاجات. اول حاجة هنتكلم فيها سريعا هي انه ما ناخدش اي حاجة انه اكيد هو عارف او اكيد هو فاهم او اكيد هي عارفة او اكيد هي فاهمة او اكيد هي شايفة الكلام ده. لا خالص. بالذات بالنسبة للست للراجل، اكيد هو شايف ان هو المفروض يقول لي كلمة حلوة، ولا هو المفروض يعمل كده، ولا هو المفروض يعمل كده. ليه؟ لان ده في مخيلتك انت، هو ده المفروض يتعمل، بس هو عمره ما عارف الكلام ده. هيعرفه من فين يعني؟ ازاي؟ حد يشرح لي ازاي؟ تمام. هو مثلا طريقة الحب ان هو بيدي هدايا والكلام ده كله، او يعمل حاجات بس ان هو يقول كلمة حلوة لا، علميه. تمام. ف او ايه، علم مراتك اللي هو ما تعمليش كده او ما تقوليش كده لان ده بيزعلني، او قدريني يا ستي انا ما شفتيش مثلا عملت ايه النهارده. علموا بعض انتوا عايزين تسمعوا ايه في الاول. لا ايه ده، انا هقول له يقول لي يحبني؟ لا والله ما عاش ولا كان. واحده واحده. لو انت عايز تسمعيها وهتفرق معاكي في الاول، وبعدين ايه، مع تكرار هتلاقيها ايه، طالعه من قلبه بجد، وبالعكس يكون بقى كرييتيف فيها والكلام ده كله. دي الحاجه الاولى. الحاجه التانية، نختار الوقت. نختار الوقت اللي هنتواصل فيه او نتكلم فيه في حاجه مهمه او اي حاجه من الحاجات دي كلها. لازم نختار الوقت الصح. هي شايفها مشغوله مع العيال وضربه بوز او بتتخانق وات ايفر، مش بقى اللي هو طبخت لنا ايه، انت عمرك ما عملتي حاجه، يعني ايه، يكون في مراعاه شويه. تمام. نختار الوقت. ممكن تقول اللي انت عايزه في الوقت الصح. دي تاني حاجه. تالت حاجة، على موضوع الأسلوب. الله على الأسلوب، يا حلاوتك على الأسلوب. والله الأسلوب بيفرق جامد. لما أنا أقول لنفس الشخص نفس الحكاية بأسلوب مختلف، أسلوب لطيف وات ايفر، بتفرق 100%. بدل ما تبقى هي ديفensive على طول انت ازاي تقول لي كده، وبعدين ايه، تبقى خناقه. انه ايه الخناقه؟ مش في الموضوع اللي هو مثلا انت ما تخطيش ليه، لا انت ازاي تقول لي كده، وانت ازاي بتكلميني، بلا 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 بلا، ويتعلى الموضوع وخلاص بقى انا هسيب البيت يعني. الاسلوب من اهم الحاجات. تمام. والست اسلوب، انت ست. والراجل اسلوب، انت راجل تحتوي. ماشي. فان شاء الله كده ربنا يوفقنا باذن الله، ويصلح كل الازواج بينهم وبين بعض، وان شاء الله دي تكون بتحسن الموضوع. تمام. السلام عليكم، ولا تنسونا من صالح دعائكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.